ناب أموري نامس زشجرنا حساب بخمي كلا خلو قدامي أمورها أي تؤمنه انتي مالتي هذا عركي كويس أمورها أي تؤمنه ليس وا أموري زي أمون كدا نمن كأمن يلني أمورها أي تؤمنه مالت إتو أمورها زمسألك حساب كله حقيو أبيوتك خجات مكاي مالتي يكونن زفرح زجنق زسجق سلاز حسب كاس أبيوتك خجات مكاي مالتي يكونن بمصنعات 5 ترجاجة لعل 85 ميتاوي እቶም ዘፍርሑና ነገራት አብዮትና ይጋጥሙና ነው ስቂልና ኢና በኾንቱ ንጭና በመሰረቱ አእምሮና ካብ ሓደጋን ጉዳአትን ክከላኸለልና ፕሮቴክት ክገብረና በተፈጥሮ ዝተዋሃበና ኦርጋን ስለዝኾነ አሉታዊ ነገራት እናምፀ ከፈራርሐና ስርሑ እዩ ንሕና ድማ ተእምሮና ዘምፀልና አሉታዊ ሓሳባት ኩሉ ሓቅ ከም ዘይኮነ ምፍላጥ ስራሕና እዩ እምበር ከም ተእምሮና ዝነግረና እንተ ዝኸውንስ ኣብዚ ደረጃ ዝውነ ይመጽሐና ክሳዓለም ውነ ይመቀነና أمرنا صباحا نقول حدا خاين ودق شجر كي يقاتمنا إيه كي تخسر كي تودق سب كي يسحقك كي توارد نابل خطنك قلنا خفر رحنا كوي زول مبر ما كم أمر ناس سلام خجاتمك أيمو تتنقق أمن قدي أو أنت ونقرات خجاتمك أيمو تتنقق إليه يفرار حكاني أتوم سجاتات زخونو ناري إذا نقرك سرحو سلا زخونيو نحن دما نتي أمرنا زمسألنا حساب ممينا فلتر غيرنا مقبل ناتنا سرح يخول حد ود نيروس بالطعمي اوفر ثينكينغ ويد مازي لعل عقد محساب كጨንቆ معاتيو انتايلوني ولا እንዳ ክርስትና እንዳ መርዓ እንዳ ወራይ ከይደ ተዓዲ መስ ሰብ ከወሮ ገይሩ ሲስ ክብል ከለ ክስዕስዕ ከሎ ኣነ ድማ ፍት ጓይላ ኣቴ ኣብረሰይ እና ተጨነቅኩ ይስዕስዕ ነታ ሳዕሲዕ ክሳዕ ዝውድ ኳስ ካብ ሓሳብ ነፃ ኮይነ ይፈልጥን ኢልኒ ብጣዕሚ የስሕቀ ገለገለ ሰበሎ እንዳ በልዐ ይሓስብ እንዳ ሳዕስዕ ይሓስብ ቡን እንዳ ሰተይ ከመይ ከም ሰተያ ይፈልጣን በቃ ብልዕል ዓቀን ምሕሳብ ዝተወጠረ እዩ ነገር ግን ኣእምሮኻ ባዕልኻ ክትቆፃፀሮ ተዘይክኢልካ ዘለዓለም ዘይቋርፅ ሓሳባት እናምፀ ከሸግረካ እዩ መወዳእቱ እውን ከፀለካ ክእል እዩ ስለዚ ኣእምሮኻ ኣይትእመኖ ተቐዳመይቲ እያ ካልኣይ ንስኻ ሓሳብካ ኣይኮንካን ኣእምሮና ሓሳባት ዝመላለስሉ ቦታ ሓሳባት ዝዓርፍሉ ስፔስ ዳ እምበር ንሕና ሓሳባትና ኣይኮንናን እንታይ ማለት እዩ ንኣብነት ኣብ ሓንቲ ዓባይ ዳዕሮ ዕዋፍ ክዓርፋ ይኽእላ እየን እታ ዳዕሮ እኮ ዓርሳ ዝኽኣለት ዳዕሮ እያ እምበር እተን ዕዋፍ ኣይኮነትን እተን ዕዋፍስ ድሕሪ ደቂቕ ኩለን ነፊረን ክኸዳው ንኽእላ እየን ድሕሪ ደቂቕ ድማ ካልኦት ዕዋፍ እንደገና ኣብታ ዳዕሮ መፅን ክዕርፋ ይኽእላ እየን ልክዕ ከምዚ ኣእምሮና ናይ ሓሳባት መዕረፊ ዳ እምበር ንሕና ሓሳብና ኣይኮንናን ብዙሕ ሰብ ግን ኣነ ሓሳበይ ኢሉ ይኣምን እሞ ዘጨንቕ ሓሳብ ክመፅእ ከሎ ነቲ ሓሳብ ይኣምኖ ይቕበሎ እሞ ኣነ ኢሉ ሙሉእ ለይቲ ክጭነቕ ይሓድር زفرح حساب كم صخلو نتفرحي أمنو يقبلوا مو أنا إيلو ملوليتي كفرح حدر نسخة حساب كايكون كان نسخة سمعت كايكون كان أنا حساب إيتول تخين كاس بمزرعة 5 ترجاجات حدث أم معلتي كابس الساق ساعة 8 حساباتي زحسب أزوم كلهم حساباتس أنا يكو أخذت الزلها بمسرة حساب كدمي حمش طريق حسب كايو دحري حد ساعات كتكيرو تخليها لو مز حسب كايو صباح كتكيرو تخليها لب زمن حسب كايو زغط العمد كتكيرو تخليها حساب تقايراي نسخة حساب كاي يكون كان أنا حسابي أنت لك زغلك لك كالن حساب كاي تكون تخليها نجرجن نسخة لعل حساب كايها نسخة لعل أمورك كايها أمورنا ونتخنا ناتنا إمبر نحنا يكونني انتهي مالتي نعم نتزاز قرص الله زلخ موبايل ناتا إمبر أنا يكونتني إذا تخرجني يزلخ خدان ناتا إمبر أنا يكونني إذا غيري يزلخ جامع ناتا إمبر أنا يكونني كله جامعنا مكيننا جزانا زناتنا نقوله ناتنا يكو نحنا جنا يكونن لك خمسي حسابنا دما ناتنا إمبر نحنا يكونن أمورنا ونتم حسالي ناتنا إمبر نحنا يكونني مو نحنا دا منينا أنا مني أنتلك نسخة لعل حساب كأخا نسخة لعل أمور كأخا حنتنا إنجليزية تقصلا نز حساب صبوا جرات قلصو we are spiritual beings having a human experience انتهي مالتيو نحنا منفساو فطرتاتنا كنز السجال لبسنا بزمدري ناي سبات experience نا نقبر زلنا سب كويننا اينا experience نحلف زلنا إذا السجال استوهبنا السجاو أكل دما أم مدري يابزلنا أنحيت نخنورلو استوهبنا سجاو أكالين بر مسموتنا زبس زتافي we are spiritual beings having a human experience بدن بختستمع أروايد اللي إذا حساب زيا سلزي نحنا حسابنا يكونن بزح حساب جن ماني خاتولو شومي نجركا ماني خاتولو سرحو بهرو عليتو هاجوري نجركا نسخة لعل شمكان نسخة لعل سرحخا نسخة لعل سجاو أكلكا نسخة منفسه فطرتها سالساي تحاسبو مرت
تحاسب أنت زي مريض كا تحاسب بعلو نعخا خمرت أكاي بزح سب زخدون خداني مرز زبول عمقي مرز زصوتي مرز زخدوبتاي مرز زحص أقوال سب يمرز تمر عود تمرز زحاسب وجن أي مرزني انتاي تحاسب كم زلكا محساب كم زكا الكواس بزح سب أي فلتني انتاي كتحاسب كم زلكا ممرز يكالي انتاي مالتيو نعم كوف كتور كلا خاديو مشات كتقص كلا خاديو مسوات كترخب كلا خاديو شيخ تسد كلا خاديو نأمر خاز مسألك حساب انت عينت حسابي بعلو تأمر خاز مسألك حساب ديخا تتأنا قدو بتحساب نسو ديخا تزور بو ديخا تقالبس ويس بعل خان أمر خا انتنشنالي لما عنتي بزعة زي أخ حسب لني الكاخا نأمر خا ما بقص حساب تقرولو أمرنا ما بقص حساب بعلنا انت هبنايو نتحساب نسو أما عبيلو أقول بيتو خالو زبولس حسابات كم سألنا خيري سقيلنا سدد سديدنا يا دما بقى ززرخو بعلو زير لي حسابات النامصه حمد جبرنا خيلي سلازي ناي امورنا تزعبي طقم انتايو نحنا بزعبا زخن حسب لنا إلنا انتشنالي زحسب كنو خلنا نعوز مسلو زي بهال حسابات يزمصلنا ነገር ግን ዘሴም ኣብ ኔጌቲቭ ውን ይሰርሕ እንታይ ማለት እዩ ንኣብነት ብዛዕባ ሽግር ክትሓስብ ከለኻ ተደጋጋሚ እዚ ዘይባሃል ሽግራት ናምጽይ ናው ምረኻ ዝነግረካ ብዛዕባ መፍትሒ ብዛዕባ ሶሉሽን ክትሓስብ ከለኻ ውን ማዓት መፍትሕታት ማዓት ሶሉሽናት ናው ምረኻ ዘምጽልካ እዚ ናይ ኣእምሮ ሰራርሓ ጥበብ ምፍላጥ የድሊ ኣብ መወዳእታ ሓንቲ ቲፕ ክወኩም ካብ ዘየድሊ ሓሳብን ጭንቀትን ንምግልጋል ኣብ ትኽእሎን ትቆጻጸሮን ትኹረት ግበር እንታይ ማለት እዩ ዝኾነ ሽግር ከጋጥመካ ከሎ تشجر مقطع مطرح زي كونس نسخانة تشجر بخمية ريو بخمية خانة حساب تتأنا قدي سلازي تخولو تقوطاصرو تخوينكا تلع القيرو من البات أو حدا معلتي أو سومن أو ورحي أو عمد زي قير خل معالتاوي كواخا تسبيت زقبر نجر جبر كل جزء اتنسخاخ تجورز جبكا مقباركا رجس أن ياخون اتزاي تخولو زي تقوطاصرو إنرجي تهبو تخورتي تهبو بايزوي نت زي تخولو زي تقوطاصرو التخولو بحتاو مقدي أبت تخولون تقوطاصرون مول تخورت كان إنرجي خان إنفست بمقباري بزبل كاخا نت زي تخولو بزبل كاخا نت زي تقوطاصرو تقوطاصرو ثانك يو باي باي